عليكم. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة برنامج معالجة النصوص. توجور مع الأستاذة رفيقة من مدرسة إيكوين. الدرس تاع اليوم إن شاء الله راح نشوفوا كومون انسيري اون نوفيل باج. معناتها عندنا ان دوكيومون كي اكزيست ديجا و جو فو انسيري اون نوفيل باج. La nouvelle page peut être insérée soit au début du document ou là à la fin ou là au milieu. معناتها راني كتبت لو دوكيومون تاعي خصتني اون باج سوا راني حابه نحطها في الاول ولا في الاخر باردون ولا اونتر لي باج. لو دوزيام بوين في لو كور تاع اليوم راح نشوفوا واش حاب يقول لي سيكسيون. لي سيكسيون تلقاو مكتوب في لو دوكيومون تاعكم في لا بار ديتا سيكسيون 1 ولو كان ما نابليكيوش ما ناخذوش اون كونسيديراسيون لا نوسيون دو سيكسيون تبقى توجور سيكسيون 1 كامل لو دوكيومون. هنا انا حابين نعرفوا quel est l'intérêt تاع les sections lors de l'insertion d'une nouvelle page وإلا سحقينا لا سيكسيون باش كاينه ان لين بينه وبين لانسيرسيون كيفاش راح ننسيريوها واش راح نموديفيو في لي بروبريتي دو لا باج. دوكا نجوزو لابليكاسيون. دونك نجوزو لابليكاسيون. لو دوكيومون اللي راح نخدمو عليه هو لو ميم اللي خدمنا عليه لا ديرنيير فوا، لو دوكيومون نومي لا ميز اون باج. كي نجي نشوف في لا بار ديتا واش نلقى في لا بار ديتا، نلقى بلي le document تاعي contient 16 pages où le curseur راهو placé في la première page و toujours في la barre d'état واش هو يافيشي لي section 1 numéro 1. لو كان دوك ندير لو باركور في كامل لو دوكيومون راح نهبط حتى لا dernière page كونترول فا نحط لو curseur في la dernière donc page 16 sur 16 toujours section 1. donc معناتها هنا هذا لو دوكيومون تاعي ما خداش كامل en considération la notion de section. Pour le moment la notion de section ما حاش تهمني بعد نهضروا عليها. نهضروا le premier point si je veux insérer une nouvelle page. L'insertion de la page كي نديروها راح نروحوا لونجلي insertion ونقولوا في le groupe page نقولوا je veux insérer une page vierge. لا باج فيرج ا انسيري كيفاش راح تجيني على حساب لا بوزيسيون دو كورسور. واش حاب يقول؟ نعاود نرجعوا الكورسور او ديبي دو دوكيومون كونترول ديبي نقص شويه في لو زوم باش يبان لكم واش راني حابه ندير. فوالا باغ اكزومبل راني هكذا je veux insérer une nouvelle page avant la première. le curseur وين راهو بلاسي؟ ماشي لا سوري ماشي لو بوينتور. Le curseur est placé au début de la page. نروحو insertion page vierge et je clique. واش صرا؟ insérer لي une nouvelle page au début du document. J'annule. Je veux insérer une nouvelle page à la fin du document. Contrôle fin. نحطو الكورسور في la fin أو هنايا ونقولو insertion page vierge. واش عطاني؟ insérer لي une nouvelle page في la fin du document. Je veux insérer une nouvelle page entre deux pages. Par exemple, نجي هنايا قال je veux insérer une nouvelle page entre هذه وهذه. نحطو le curseur هنا في الديبي تاع la page suivante ولا نحطوه في la fin de la page précédente. راني نقول la page suivante ou la page précédente على حساب la nouvelle page. انا راني حابه ننسيري une nouvelle page بين هذه وهذه. معناتها هذه راح تكون la page suivante par rapport à la nouvelle page. نحطو le curseur au début ونروحو insertion page vierge. واش دار؟ insérer لي une nouvelle page بين هذه وهذه. جانول كيما كنت قادرة نحط لو كورسور هنا في لا فان دو لا باج بريسيدونت وكيف insertion page vierge. نزيد page vierge هاهي واش دار لي انسيري لي اون نوفيل باج اونتر لي دو باج. وهكذا سا مارش تري بيان ما عندنا حتى مشكل. دوكا واش راح نشوف
قبل ما نشوفوا لا نوسيون دو سيكسيون راح نشوف هنايا في لو groupage كاين لا ديفيرونس كي نقولوا je veux insérer une page vierge ou bien كي نقولوا je veux insérer un saut de page vierge et saut de page. نجي باغ اكزومبل انا نجي نابليك واش حاب يقول ان سو دو باج. ناخدو هنا باغ اكزومبل هادي لاباج نقولو انا راني حابه هادي لابارتي تبقى في لاباج، تبقى هنا فهادي لاباج نيميرو 7 وهذا يروح لي لاباج نيميرو 8. لو كان نحط لو كورسور هنا في لا فان دو تكست نقول له انسيرسيون باج فيرج، واش فهم بلي هادي قارداها لي كيما راني حابه صح بصح. واش دار؟ كريا لي اون باج فيرج هنا ومن بعد موراها لي دار لي لو ديبلاسمون. باغ كونطخ انايا هادي لاباج انا ما نسحقهاش، ما دومونديتهالوش، ما كنتش حبتها، مي كي قلت له انسيرسيون باج فيرج هو دارها لي جانيل. كيفاش راح ندير لو طرافاي؟ كيفاش راح يكون؟ نحط لو كورسور في لافان راني هنا ونقول له انسيرسيون سو دو باج. واش دار؟ خلا كيما قلت كيما راني حابه، خلا هذا لو تكست هنا ولو تكست كي سوي واش دارلو ان سو على باج سويفونت. دونك هنا نتوما هنا الاختيار يكون عندكم، اسكو راكم حابين نديرو ان سو دو باج ولا راكم حابين تكريو اون نوفيل باج. مانيش حابه جانول، مانيش حابه هذه الخدمه. كاين بزاف كيحبوا لو تكست يهبطوه يحطوا لو كورسور ويبقاو يطابيو في لا توش اونطري حتى كلش يهبط لاباج اللي من بعد ويقول لك سي بون عندي لو ميم ريزولطا. اذا شويتو نهار خدمنا لا دوزيام كور اذا مانيش غلطه وهضرنا على لو كلافي وقلنا بلي لا توش اونطري كي نديروها تعطينا لا مان بور انسيري دي باراغراف فيد. ها هادو كامل سي دي باراغراف فيد، معناتها مالكي انا كنت ندير اونطري تبان لي والو، مي هو بالنسبه لي راني نكتب كنت باراغراف فارغ دونك يقعد غادي يهبط حتى يروح لاباج اللي بعد. شوفوا لو سين تاع اونطري. باغ كونطخ نعاود نحيهم، باغ كونطخ كي نحط لو كورسور هنا ونقول له انسيرسيون سو دو باج في لافيشاج vous aurez le même résultat. mais لو كان si je veux vérifier le contenu هنا واش عندي راح نكبر لكم لو زوم هنايا باردون. واش كتب لي سو دو باج، معناتها هنايا واش درنا on a inséré un saut de page. فوالا هذا لو سو دو باج لو كان نجي نسوبريمي لو تكست يعاود يطلع. معناتها نتوما هنايا لازم ديروا مليح لا ديفيرونس واش راكم حابين، اسكو راكم حابين تنسيريو اون نوفيل باج ولا ديروا ان سو دو باج. نعاود نقص الزوم باش تشوفوا واش لو بوين راني حبيته. دوكا راح نجي توجور لهنا راح ننسيري اون نوفيل باج هنا في لومبلاسمون هدايا انسيرسيون باج فيرج. فوالا هاي لاباج تاعي، هاي لاباج. دوك انا واش راني حابه هادي لاباج نموديفي لا لوريونطاسيون، راني حابه نموديفي l'orientation de la page. وقلنا ديجا pour l'orientation de la page عندنا deux types d'orientation, soit portrait soit paysage. وين راح نلقى l'orientation؟ نروحو لونغلي disposition في لو جروب mise en page عندنا orientation. كي نحل لا ليست يعطيني دو تيب بورتري ولا بيزاج. بورتري هنا نخدمو بلا باج اوردينير A4. بورتري هنا حتكون 21 فوا 29.7 سنتيمتر وبيزاج راح يكون 29.7 سنتيمتر فوا 21 سنتيمتر العكس.
bien sûr قلنا في des cas pratiques لازم la page تكون en paysage. Par exemple l'intersection des intercalaires نسحقوا l'objet word art يكون جاي en paysage. بالك نحبوا on veut insérer un tableau où le nombre de colonnes لازم يكون بزاف ou la largeur de la page en portrait ما تكفيناش دونك لازم نموديفيو لو مود paysage. كلش هذا على حساب لو كا تاعنا. نجي هنايا دوكا هذه لا باج نقلب لها نرجعها بيزاج. شوفوا واش صار مالغري لو كورسور كان في لا باج اللي جبناها كي قلت له بيزاج كامل لو دوكيومون عاود ولا بيزاج ونعاود نرجع بورتري كامل يعاود يولي بورتري. وهذا لو كا ما يساعدنيش. علاش دار لي هكذا؟ على خاطر انا كي قلت له انسيرسيون باج فياج ما فهمتوش باللي هذه لا باج راح تكون في لي بروبريتي تاعها راح تكون ديفيرونت على لو ريست. معنيتها نطيحوا في ان كا وين اذا لو دو لانسيرسيون دو لا نوفيل باج على بالي باللي لا باج راح تكون بورتري لازم نفهموا باللي هنا راح نكريي اون نوفيل باج مي لا سيكسيون تكون ديفيرونت باش ياخدها اون كونسيديراسيون. هذا سي لو كا لو بلو سامبل. لو كا شويه ديليكا انه لا باج راهي ديجا انسيري وخدمت عليها ديجا ومن بعد حبيت نقلبها. كيفاش ندير؟ كيفاش نكريي لي سيكسيون و لو تكست ولا لا باج راهي ديجا انسيري. نبداو دونك راح نانيولي هذه لا باج. نبداو بلو بروميير كا لو بلو سامبل. نجي هنايا باغ اكزومبل راني في لا فان دو دوكيومون كونترول فان هاهي هاو لو كورسور تاعي. لو كان نسيري اون نوفيل باج انسيرسيون باج فياج هاي لا باج تاعي هاي. لو كان نقلبها ديسبوزيسيون اورينتاسيون بيساج واش يصرا كامل يتقلبوا جانول. دونك واش راح ندير؟ الكورسور راهو في لافان ما نروحوش لانسيرسيون باج فياج مي نروح ديسبوزيسيون لو جروب ميزون باج سو دو باج. عندنا اون ليست واش نقولو؟ نقولو دير لي كريي لي سو دو سيكسيون باج سويفونت. معنيتها راح تكريي لي اون نوفيل باج مي راح تكون عندنا اون سيكسيون جديده. جو كليك واش دار؟ كريا لي هاهي لا نوفيل باج. هذه لا باج دوكا كي نقلبها بيزاج هايله لورينتاسيون موديفيات هي سون توشي لو ريست. وفي لا بار ديتا يقول لي هنا راني في سيكسيون 2 ولو كان نعاود نبلاصي الكورسور في لا باج بريسيدونت يقول لي سيكسيون 1. معناتها هنا كريينا 2 سيكسيون دونك عندنا لي باج ماشي كيف 2 سيكسيون ديفيرونت. puisque 2 sections différentes معناتها je peux avoir 2 types de pages de types différents. واحدة portrait و deuxième paysage ما يكونوش كيف دونك j'annule. معناتها قلنا إذا كانوا لي باج كيف insertion page vierge عادي وإلا ما كانوش كيف disposition saut de page suivante. كي نقولوا page suivante كرييت لا سيكسيون ويبان لانتيري تاعها في لانسيرسيون دو لا نوفيل باج. هنا شفنا لانتيري تاعها lors de modification de l'orientation. ou le cours prochain ان شاء الله نشوفوا toujours l'intérêt des sections في حاجه واحده اخرى. نجي دوكا هنايا باغ اكزومبل نجي لو كورسور راهو في الديبي اهو و je veux insérer une nouvelle page avant هذه وتكون paysage. onglet disposition saut de page suivante هاهي هذه راهي section 1 واللي موراها لا باج راهي section 2. معناتها هذه نقدر نجي ونموديفي لها l'orientation و ça marche très bien. دوكا لو بوين لي ان بو ديليكا كيفاش نقدر موديفي l'orientation ولا ننسيري une nouvelle page وين
l'orientation تكون différente ou bien sûr la page تكون au milieu du document. دوكا انا حابين نسيري une nouvelle page entre هذه لا باج وهذه وتكون l'orientation différente تكون بيزاج. معناتها لو كان نجي نابليكي لازم هذه لا باج اللي راني فيها راهي سيكسيون 2 صافيك لا باج اللي تجي لداخل تكون سيكسيون 3 وهذه تكون سيكسيون 4. هكذا نكونوا صح درنا une nouvelle page entre les deux où l'orientation راح تكون différente. نجي هنايا في لا فان تاع هذه لا باج نسيري une section. دونك هذه راهي دوكا سيكسيون 2 وهذه دوكا راهي سيكسيون 3. هكذا رانا ملاح. نزيد راني توجور في الديبي نزيد ننسيري دوكا انسيرسيون باج سويفونت. واش درنا دوكا هذه راهي سيكسيون 2 هذه راهي سيكسيون 3 واللي موراها راهي سيكسيون 4. دوكا صح نقدر موديفي l'orientation تاع لا باج نيميرو 6 sans toucher le reste. معناتها نتوما الخدمه تاعكم كامل سي لي سيكسيون وتشوفوا في لا بار ديتا يافيشي لكم لو نيميرو دو سيكسيون. انا نيميرو دو سيكسيون ما يهمنيش 3 4 5 ليسونسيال لو نيميرو لازم يكون ديفيرون. دونك نعاودوا لو طرافاي هذا جانول فوالا. دونك هنا نغارديو معليش ميم اكزامبل في لي باج. هذه باش نفيريفي هذه راهي سيكسيون 2 واللي موراها راهي سيكسيون 2. علاش سيكسيون 2 هنا ماشي سيكسيون 1؟ اذا شفتوا في الاول خدمنا ودرنا هنا سيكسيون واحده اخرى باش قدرنا نقلبوا لا بروميير باج. دونك هذه سيكسيون 1 وكامل لو دوكيومون راهو سيكسيون 2. صافي كنعاود قلت باللي اذا حبينا اونتر هذه لا باج وهذه لا باج تكون نوفيل باج ديفيرونت. صافي هذه لازم تكون سيكسيون 2 اللي بيناتهم سيكسيون 3 وهذه سيكسيون 4 باش نفهم باللي الورد باللي هذه لا باج اللي تجي في الوسط تكون ديفيرونت معناتها تكون ديفيرونت على لا باج بريسيدونت وديفيرونت على لا باج سويفونت. كيفاش راح ندير؟ نحط لو كورسور هكذا في لا فان ننسيري لا سيكسيون لو كورسور ديبلاسي vers la page numéro 6 وكتب لي سيكسيون 3. دونك معناتها هكذا راهم هذه لا باج 6 سيكسيون نيميرو 3 ولا باج نيميرو 5 راهي سيكسيون نيميرو 2. حتى لهنا رانا لاباس. لو كان دوكا باغ اكزومبل نقلب الورقه هذه ولا ماشي نقلب يا سيدي نروحو انسيرسيون باج فيرج جاب لي une page vierge. دوكا سي جو في موديفي لورينتاسيون دو سيت باج ماشي هذه لا باج اللي تموديفيا هذه ويتموديفياو كامل اللي بعدها. ها هو واش يعطينا. علاش؟ على خاطر كامل لي باج كاع لو ريست سي لا ميم سيكسيون. اذا حبينا انكر كيما هكذا ماشي مشكل عادي جانول. مي انا واش راني حابه لا هذه تكون ديفيرونت على اللي قبلها على اللي بعدها باردون واللي بعدها هذه اللي هنا بيناتهم تكون ديفيرونت على هذه. معناتها هنا يكون عندي هنا سيكسيون 2 بيناتهم سيكسيون 3 وهذه اللي راح تكون سيكسيون 4. دونك هنا لو كورسور راهو في الديبي نجيب une autre page جديده بصح افيك une section différente. دونك كي نجي نفيريفي نعاودو في لابار ديتا هذه نورمالمون سيكسيون 2 هذه سيكسيون 3 وهذه سيكسيون 4. نفيريفيو هاو لو كورسور سيكسيون 2 في لا باج فيرج سيكسيون 3 وفي لا باج كي سوي سيكسيون 4. وهكذا معناتها مادام هذه راهي سيكسيون واحده اخرى نقدر موديفي لورينتاسيون ديالها سون توشي لو ريست. نقدر نوريها لكم كي نافيشيو لي كاركتير نو امبريمابل نكبر برك لو زوم واش يكتب لي باج سويفونت بصح سو دو سيكسيون. دونك عندي هنا ان سو دو سيكسيون عندي هنا ان سو دو سيكسيون الاخرين ما كانش
ما كانش. وعندي في لا بروميير باج سو دو سيكسيون. باغ كونطخ لو كان نجي هنايا شوفوا هذه سي اون باج لا ميم سيكسيون سو دو باج، ما عندناش نوفيل سيكسيون. توجور هذه راهي سيكسيون 4 ولا باج الاخرى راهي سيكسيون 4. باغ كونطخ وين رانا كاتبين وهو دارها لي بيان سور كي خدمنا، وين يكتب لي هنا باردون هنا باج سويفونت سو دو سيكسيون، دونك معناتها هنايا كاين ان شونجمون دو سيكسيون. سيكسيون نيميرو 3 ولا قبلها سيكسيون نيميرو 2. معناتها نتوما ميم لو كان تتلف لكم ما تحبش تخدم لكم فوز افيشي هذا لو كاركتير يافيشي لكم واش راهو حب، واش راهو كالي لو تريتمون اكزاكت لي راهو ديجا افيكتوي. معناتها نتوما دائما تعرفوا كي راكم حابين تجيبوا اون نوفيل باج اكزاكتومون هذيك لا باج واش راح كيفاش راح تكون. دونك الكور تاع اليوم نحبسوا هنا. كما قلنا شفنا اليوم comment insérer une nouvelle page vierge dans un document qui existe déjà، وشفنا كاع لي كا او ديبي ولا في لافان ولا في الوسط، وشفنا وخدينا اون كونسيديراسيون اسك لا نوفيل باج تتبع لا باج بريسيدونت ولا تكون ديفيرونت. اذا تبعها ما عندنا حتى مشكل انسيرسيون باج فيرج ويجيبها لي بيان سور. لانسيرسيون راح تكون دابخي لا بوزيسيون دو كورسور. واذا كانت لا باج لا نوفيل باج تكون ديفيرونت وشفنا ان بوين دو موديفيكاسيون سي لورينتاسيون دو لا باج. كاين ان اوتر بوين دو ديفيرونس نشوفوه الحصه الجايه ان شاء الله. اذا كانت لا نوفيل باج ديفيرونت هنا on doit intégrer la notion de section. Donc on doit insérer des sections qui ont deux pages avec des sections différentes. Là on peut appliquer deux orientations différentes. هنا l'utilisateur كي يكون يخدم يكون على باله واش راهو يدير. مي شفنا لو كا وين لي باج راهم ديجا انسيري ونقدروا ننسيريو اون سيكسيون جديده مالغري كملنا. دونك لو كور بروشان ان شاء الله راح نشوفوا لا بارتي اون تيت اي بي دو باج، كيفاش ننسيريو لي زون تيت و لي بي دو باج دون ان دوكيومون. بيان سور اذا كان ان دوكيومون سامبل لابليكاسيون راح تكون سهله. راح نشوفوا لا بارتي سامبل ونشوفوا لا بارتي افونسي وين اذا حبينا ننسيريو دي زون تيت اي دو اي بي دو باج يكونوا ديفيرون في لي باج. ولا نقدروا في لو دوكيومون تاعي عندي اون باج كيما لي زانتركالير ما نسحقش يكون فيها لون تيت اي لو بي دو باج. فوالا دونك لو كور بروشان ان شاء الله راح يكون ديمونش دابخي ان شاء الله. ان شاء الله نتلاقاو بخير ونكونوا كامل لاباس. واي سؤال تسحقوني ولا ما نزيدي با راني معكم نجاوبكم على اي سؤال. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.